قاعد تكلم منو علي؟ واحد صاحبي مشى برا ياسين. مشى وين؟ مشى فرنسا ياسين. هلا سمير، كيفك؟ الحمد لله علي. بالراحة على هنا يا سواق. يعني انتوا عندكم سواق؟ ايوه يا علي، انتوا عندكم واحد ولا شنو؟ ايوه، نحن كمان عندنا خدام. يلا قوم يا خدام اعمل لي شاي بلبن. كان ما احترمت نفسك تاني حارزعك قلمين. ده شنو يا علي؟ الخدام بتاعك كل شيء قاعد يكبر راسه ولا شنو؟ ايوه، عشان هو ما متربي بس. انت تربيت يعني؟ يا اخينا عليك الله قوم بس كفته واقعد تاني. لا، الكلام ده ما ينفع، حرام. كان راجل اعملها. خلاص مع السلامة يا علي عشان ورايا شغل كتير. ايوه، انا كمان عندي شغل كتير. مع السلامة، عشان نخلي الشغل هنا كمان. خلاص مع السلامة يا علي. انا خدام يا معفن، لكن تاكلوا عشان تجيبوا خدام ليكم. ايش يا ياسين؟ بس بعرضها قدام صاحبي، ما حصل حاجة يعني. ما تعرضت في حسابي يا ودي. خلاص يا ياسين ما تزعل. كويس. هسه عشان زعلان شديد، ما تشوف لنا اي حاجة نعملها. أنا عندي فكرة تجنن. فكرة شنو يا ياسين؟ فكرتك دي انا اغلبك 6-0، ترى انا حغلبك في الشوط الثاني. يا اخي انا هسه ده الليم الرابع، كل شوية تقول لي حغلبك في الشوط الثاني. انت خايفني اغلبك صح؟ يعني انت مجنون ولا شنو؟ عاجل عاجل، خبر عاجل. هسه انا ما فاضل لك اياها، عليك الله بس قول اللي عندك. بعدين انت اشتغلت كيف؟ نحن مشغلين التلفزيون على وضع ال station. احترم نفسك يا سجمان. لا، العصبية بس هي ما بتعمل حاجة غير المصاب. خلاص انا هحترم نفسي. ايوه كده شاطر. ما عارف انت المدارس على بابا ولا شنو يا اخي؟ ما تفتحوا لها وتريحوا نفسكم. وانت تعب لنا نفسك ومرسله في التلفزيون، هتنشره في الفيسبوك وخلاص. يا اخي انت مالك دعك العيشنا، ما تسكت انت خلاص. اسمع. هتطلع ما تكورك احسن لك. هكورك براحتي انا يا. الاتنين دول على الشكل ونسوني ولا شنو؟ هي انتوا اتنين نسيتوني ولا شنو؟ ما تدخلوني في الشكلة دي يا اخي. انا اسكت بس انت ما ناقصك. اكون ده نقول شنو؟ ايوه اتذكرتها. ده وقع ماله؟ عشان ياكل ملوحة. ما تنسوا تعمل لنا like واشتراك في الفيديو عشان يكون كل جديد. سلام. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks.